صباح النور. كما وعدتكم dernièrement باش نعملوا فيديو كل مرة مع حد جا لهنا لكندا باش يحكي لكم في domaine هو شنو عمل باش دبر خدمة لهنا. اليوم باش نبداو مع صديقنا أحمد اللي هو في ال domaine informatique، باش يحكي لكم التجربة نتاعو كي جا لهنا لكندا وكل شيء، كيفاش دبر خدمة وكيفاش قرا وكل شيء. donc تبعونا في الفيديو هذايا. parcours كيما العباد الكل، تعمل demande d'immigration كنت سواء عن طريق les associations اللي في تونس ولا تنجم تعملها directement. معناتها les bureaux d'immigration. les bureaux d'immigration ما تتعاملش مع السفارة اصلا، تتعامل ثم les bureaux ولا ثم les bureaux d'immigration. donc هما يعرفوا كيفاش تعمل، والا راهو كل شيء يتعمل en ligne. راهو كل شيء en ligne. راهو اذا كان انت معناتها curieux ومن نوع اللي تتبع les documents، تقرا les documentations وتتبع كل دقيقة وكل دقيقة كما نقولوا نحن، نجم تعمل كل شيء لروحك. ما لا les frais اللي مش تعطيهم ل les bureaux تنجم تحطهم في جيبك. صحيح ثم des frais تخلص ال gouvernement في كل étape، ومع généralement على trois étapes. mais اذا كان انت من النوع اللي تدقق وتشوف وتحب تعرف وتحب تسال وحدك، donc راهو تنجم تعمل كل شيء وحدك. ما هو هما سامحني سيدي احمد قصيت عليك، surtout نحكي في تونس خاطر احنا توانس، احنا في تونس استانسنا بال كل شيء flou وكل شيء صعيب اداريا. نحكي على ال bureaucratie معناتها، فهمت؟ قعدت عنك ال réflexion هذيك. التونسي ولا عنده ال réflexe نتاع يتخيل اللي كونه المعلومة ديما مخبيه وصعيبه، فهمت؟ كما في تونس باش توصل تجعل باش توصل للي حاجتك بيه، باش توصل تقضي شهور. يا عباد راهو اللي يحب يعمل demande d'immigration باش تعامل مع الحكومة الكندية، صدقوني راهو كل شيء en ligne، كل شيء، les documents، les étapes، كل شيء en ligne. صحيح راهو لهنا معناتها ما ثماش bureaucratie جمله، كل شيء تحب تطلع مضمون، تحب تعمل demande، تحب تحل compagnie، باش تحل compagnie تقعد على ال ordinateur même pas ربع ساعة نص ساعة تحل compagnie نتاعك، معناتها كل شيء سهل. donc جيت كندا عام 2017 انا وزوج صغار ومرتي. donc جيت تخدم في تونس؟ انا كنت نخدم في الادارة العمومية، gestionnaire administration publique، في ال sport، في الرياضة، كنت نخدم في وزارة الشباب والرياضة. Donc الرياضة بصفة عامة c'est un secteur très spécifique لهنا في كندا. المنظومة متاع الرياضة في تونس والمنظومه متاع الرياضة في كندا وشمال امريكا كلها مختلفة تماما. نحن عندنا ال modèle francophone ولهنا راهو بالموديل الامريكي. Donc لهنا راهو كل شيء privé، مش كما غادي عندك ادارة واداره عموميه ووزارة وادارات جهويه. Ce qui fait خلى ثم مشكل كبير، مش مشكل كبير، donc يلزمك وقت كبير ويلزمك تعاود تقرا من جديد باش تنتجري ال domaine هذا، ويلزمك surtout لهنا تتعرف، لانه اللي يخدموا في ال domaine de sport لهنا هما عباد معروفين ولا كانوا يلعبوا مع كندا ولا في club du Canada. Donc والحاجة الثانية اللي لهنا ما ثماش des instituts spécifiques باش تقريك الرياضة. OK donc الرياضة لهنا c'est un acquis tu l'as. مش كما في تونس يمشي يقرا في l'ENEPS وياخذ دبلوم. Donc والحاجة الثانية اللي لازمك تتعدى ب les fédérations. Donc اش معناها ب les fédérations؟ تبع les stages نتاع ال fédération، تكون انت athlète ولا ولدك athlète وتعمل formation comme quoi اللي انت entraîneur ولا انت sauveteur ولا انت peu importe sport اللي انت فيه. OK les attestations نتاع les fédérations internationales يستعرفوا بهم هنا، mais تبقى زادا يلزمك تعمل des comme complément les attestations نتاع tout ce qui est لهنا كندا. Donc déjà عندنا برشا برشا توانسة اللي كانوا يلعبوا في sport اللي هما ناجحين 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 بالكدا بالكدا، ثم اللي فيهم في كيبيك وثم اللي فيهم البرا من كيبيك. Donc bref، donc كي جيت لهنا تلقى difficulté باش انت تتاقلم مع في ال domaine de sport، surtout اللي انت خدمت برشا وعندك برشا expérience، لكن. كي تجي لهنا ماهمش باش يستعرفوا لك بال expérience نتاعك انت ولا بالدبلوم، على خاطر ماهيش expérience québécoise، ولا اللي عشتوا ما همش ما عشتوش في des institutions canadiennes ولا québécoises ولا américaines. Donc كان الاتجاه اللي انا نعاود نشوف انه هو ال domaine اللي فيه برشا خدمة وال domaine اللي هو مطلوب. Donc عملت les recherches نتاعي، عندي برشا اصحاب لهنا الحمد لله اللي استشرتهم وثبتنا وشفنا وكل شيء. Donc حتى نتصور زاد، سامحني قصيت عليك، حتى نتصور service Québec، احنا نحكيو على ال province de Québec، تمشي service d'aide à l'emploi هذاك ولا تدخل على ال site officiel نتاع ال gouvernement de Québec، ولا فما ال site نتاع les métiers هذوك، فما site تو نحط لكم ال lien نتاعو في ال description. ال site هذا فيه ال classification des métiers وشنو هما اكثر des métiers مطلوبين لهنا في كيبيك وفي كندا en général. هذه jet privé عادات صغيره، ما فيهاش حس كبير. هذه الثالثه. Donc c'est ça، لهنا تبحث شنو تنجم تعمل، شنو ما تنجمش تعمل. Donc كان كما قال محمد علي، كان الاتجاه في les institutions في كندا. راهم ثم برشا institutions اللي هما يعاونوك باش تلقى خدمه، باش تخدم، باش تعمل formation، يعطيوك فلوس، ياخذوك en charge، راهو ثم برشا. لكن الاصل نتاعهم الام هي tout ce qui est Emploi Québec، خاطر ثم des associations يخلصوا على Emploi Québec، فهمت؟ المشكلة اللي كي تعمل انت inscription مع واحدة من les associations هذوما لازم تقعد معها 9 شهور، ما تنجمش تتمتع بالخدمات نتاع Emploi Québec الكل، خاطر Emploi Québec عندها برشا خدمات وهما ثم plusieurs associations وكل association تاخذ sous-traitance نتاع خدمة اثنين. Donc ديما ديما باش تتعامل مع Emploi Québec، مع تتعامل مع العين directement. Donc مشيت لهم، شفت روحي شنو نحب نعمل وشنو نجم وشنو ال qualification نتاعي وشنو كل شيء. Donc مشيت ل Emploi Québec، قلت لهم: يا Emploi Québec، راني جيت، راني résident permanent، وراو هاو ال profil نتاعي، وراني انا نحب نعمل formation في ال domaine هذا. Donc هما مش ياخذوك، مش يعطيوك conseiller spécifique ليك انت، مش يدرس لك الخصوصيات نتاعك انت، OK؟ يقول لك يعمل مش تعمل un test psychotechnique، معناتها test شنو هما المهارات نتاعك اللي تنجم تعملهم. على فكره، راهو لهنا يمشوا بالمهارات، شنو قريت ولا ما يمشوش بشنو قريت. تنجم تكون انت مهندس نتاع informatique، يقول لك لا، لهنا تنجم تعمل. لهنا شنو تنجم تعمل، شنو تنجم تخدم، شنو ما les outils que tu maîtrises، شنو هي les projets اللي عملتهم، فهمت؟ Donc زاد ال partie هذه نرجعوا لها كي تجي مش تحضر ال CV نتاعك، OK؟ Donc احنا تو في ال point، مشيت ل Emploi Québec، قلت لهم: يا Emploi Québec، راني هكا وهكا، donc هاو ال profil نتاعي، وراني نحب نعمل formation هذي. Donc Emploi Québec يا ما تابروفيك، تقول لك باهي، OK، باش نعمل لك ال formation هذيا، وها هما les collèges ولا l'institution ولا l'université اللي تنجم تعمل فيهم ال formation هذه، OK؟ Donc وهما عندهم برنامج partenariat نتاع les collèges هذوما. مثلا انا مثلا باش نمشي نقرا، كي مش تقرا ثم حاجتين: يا اما تقرا مع Emploi Québec، يا اما تقرا مع ال ministère de l'éducation ولا d'enseignement. تقرا مع Emploi Québec، donc Emploi Québec هي تخلص لك قرايتك. لازمك تاخذ ورقة confirmation نتاع Emploi Québec، تهزها انت لل collège باش تعمل l'inscription تاعك. Donc l'inscription نتاعك شنو فيها؟ Donc Emploi Québec تخلص لك قرايتك، تخلص لك مصروفك، تخلص لك اذا كان ولادك في service de garde، عندك اولاد اقل من 12 سنه، تخلص لك service de garde، تعطيك تخلص معاك transport. Donc تخلص لك à peu près somme تاع 2000، ما بين 2000 2500 دولار في الشهر، OK؟ Par contre كي مش تقرا مع ال ministère de l'enseignement، معناتها تعمل inscription وحدك، مش تاخذ prêt bourse، وال prêt bourse معناتها partie prêt و partie bourse، وحسب ال cas تاعك. تخدم ولا. تخدم ولا لا، وقداش باش تاخذ ال prêt وقداش partie bourse وكل شيء. ال prêt يرجع وال bourse ما يرجع. Donc انا توا مشيت عملت formation مع Emploi Québec، مشيت formation Emploi Québec اللي انا نحب. معناتها انت مشيت ل Emploi Québec على خاطر كي جيت لهنا في ال domaine sport ما لقيتش خدمه، في ال domaine sport صعيبة الحكايه. ما لقيتش خدمة في زوز، خاطر هو كي لوجت انا لهنا راني لوجت administration publique، puisque اللي انا متخرج من مدرسه تونسية في ال administration publique، ولوجت زاد في domaine sport donc و gestion. Donc حاجتي يا اما ثم شكون يجيك يقول لك انا OK عندي gestion administrative en sport. Donc يشد l'acquis نتاع الدبلوم اللي هو نتاع gestion ويشوف يعمل له معمل formation في domaine d'affaires اخر، informatique، enseignement، اي حاجه، ويولي يعمل gestion appliquée ولا gestion الحاجة هذيك، والا يمشي لل sport. ثم برشا لهنا، ثم برشا sport، يقول لك انا باش نحل club de sport، والا ال gouvernement لهنا يعطيك برشا subventions كي باش تعمل club ولا باش تعمل association تاع sport. يعطيك لهنا، يعطيك معناتها تحب تعمل demande لل ville، t'approuve ال demande هذيك، demande نتاع ال fédération اللي انت باش تعمل فيها، ويعطيوك. معناتها لهنا ما تصورش قداش الدولة تشجع في الرياضة وممارسة الرياضه، و surtout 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 في المبادرة الحره، كما نحن نقولوا في تونس، المبادرة الحره، باش تعمل انت l'association نتاعك ولا باش تعمل l'entreprise نتاعك. لهنا راهو عندك برشا des avantages، برشا، لا تحصى ولا تعد. Donc هذه زاد نجموا زاد un point ou un coin à fouiller كي تجيو لهنا ولا حتى كي تبداو من تونس programmé باش تجيو. Donc انا جيت توا l'Emploi Québec، قلت لهم يا Emploi Québec، كما قلت راني انا نحب نعمل formation في ال informatique. Informatique, il faut spécifier، خاطر informatique راهو بحر، ثم création de base de données، ثم développeur، ثم analyste en assurance. انا جيت قلت OK، le profil نتاعي analyste en assurance qualité. Donc جيت قلت لهم نحب انا ال formation هذه، وراهي ال formation هذه موجودة في ال collège هذا. Donc ال collège اللي هو بطبيعته عنده subvention نتاعها، donc مش تاخذ agent، مش تعمل معاها ال entrevue، مش يشوف كيفاش معناتها les procédures و les pas à faire pour que tu intègres، تعمل ال formation نتاعك، وكيفاش تاخذ فلوسك، وكيفاش تنظم وقتك، و par rapport لل cas، كيما قلنا cas spécifique نتاعك، اذا كان عندك صغار، اذا كان عندك عيله، وين تسكن، بعيد، قريب، هذا كل ياخذوه زاد بعين الاعتبار. Donc خذيت انا الموافقة من عند Emploi Québec، مشيت لل collège هذا Bois de Boulogne اللي هو معروف. معروف هاي بال qualité d'enseignement نتاعو. معروف الكل. وحاجه ونضيف حاجه، راهو ال collège Bois de Boulogne راهو برشا توانسة يقريو فيه، معناتها باش تعرف ال qualité نتاع التوانسة لهنا. Déjà قلت لهم برشا في فيديو سابق، قلت لهم راهو وين تمشي تلقى التوانسه، التوانسة راهم مشرفين لهنا، راهو في les domaines الكل. راهو في ال domaine. Déjà مدير البرنامج هذا تونسي، مسيو زيد تونسي، وراهو مشهود له بالكفاءة في كندا وأمريكا، معناتها تونس ما نعرفش. جينا، donc عملت ال formation تاعي، ربي وفقني، خدمت على روحي، donc لكن قداش دامت ال formation وكيفاش خلصت؟ خلصتها لك بليش؟ ال formation نحن كي تبدا résident ما تخلص حتى شيء، بالعكس تخلص انت. ايوا، هذا شيء يهم، راهو توانسة راهو. اي، تخلص انت. لا، يلزمك، خاطر انت جاي راهي العيشة غالية لهنا وكل شيء. يعطوك، bon، مش يخلصوك، ما يعطوك portion، يعطوك argent de poche، لكن انت في ال période نتاع ال formation يلزمك تلقى خدمة اخرى، surtout انت جاي ولا اي part time. Donc العيشة غالية برشا، الكري غالي برشا، وبطبيعتك تعمل زاد كي تخدم لهنا مع en parallèle مع خاطر كي تعمل formation مش تلقى برشا des immigrés، OK، مش تعمل مع des immigrés. حتى les profs اللي عندك sont اكثريتهم 80% من المغرب العربي، توانسه، جزيريه، مغاربه، هذوك هما. Donc ثم partie نتاع intégration في l'environnement québécois، donc ماكش باش تلقاه، خاطر déjà اللي باش يقراو معاك déjà هما des nouveaux arrivants، فهمت؟ واللي باش يقريوك، donc يقريوك باش يحاولوا يسهلوا لك. بديت ال formation تقرا فيها، هما الاكثرية formation، ثم des formations courtes وثم des formations accélérées. Formation accélérée معناتها ثم مثلا تاع 3 سنين ولا 4 سنين تعملهم في عامين برك، كيما مثلا ثم l'infirmier زاد formation. انت عملت AEC؟ انا عملت AEC. AEC قداش؟ Attestation d'aide collégiale، دامت 16 شهر. اي، فما فكرة ماخذينها خاطر في تونس تقول قد ما تقرا قد ما تدبر poste باهي، راهو مش هكاك. لهنا تنجم تمشي تعمل AEC، attestation d'études collégiales، تدوم maximum 12 شهر ل 15 يظهر لي. 15، 16، خاطر يدخلوا عام ونص maximum. OK. بال AEC هذيك راه تنجم تولي تضرب تسرع راهو لهنا معناتها. C'est ça، خاطر هذايا AEC c'est un petit diplôme اللي يخول لك ولا atteste اللي انت معناتها prêt باش تخدم في ال marché canadien، خاطر زاد ال marché canadien c'est un marché spécifique وفيه des outils معينة وفيه des normes معينين اللي هما ما همش des normes نتاع فرنسا، donc ما همش des normes نتاع فرنسا، donc ما همش des normes نتاع تونس، خاطر احنا وارثينها من الاستعمار معناتها، الادارة وكل شيء. OK، donc راهو les normes كل شيء لهنا والكادر واللي تحب انت راهو كله امريكي انجليزي بحت. حتى ال français اللي نحكيو فيه لهنا راهو anglais traduit en français، donc حتى باهي بالضبط l'accent. حتى لهنا مثلا نقول لك احنا في فرنسا نقولوا bonjour ولا في تونس نقولوا bonjour، لهنا يقول لك bon matin، bon matin هي good morning traduit، donc راهي هكاك. تبقى تعمل formation تاعك، وفي ال formation اخر شهرين في ال formation باش تعداو لك stage، donc stage هذاك راهو هو 90 ولا 80 ولا 90% ال société اللي مش تعمل فيها stage هي اللي مش تاخذ. على خاطر الدبلوم اللي عملته اللي en forte demande معناتها. فهمت، راهي مش تاخذك، donc وسهل ربي وهذاك هي كيفاش كانت الحكايه. donc اللي عملت معاهم stage خدمت معاهم، لكن ما قعدتش معاهم برشا، على خاطر كي société مش تاخذك وانت stagiaire، donc مش باش تعطيك خلاص باهي، donc لكن ما يسالش تبدا بها، تبدا تعمل بها expérience، خاطر لهنا اذا كان انت عملت expérience مثلا عام في domaine d'affaires معين اللي هو associé مع l'informatique، تولي demandé معناتها، surtout كي زاد تعمل اسم تولي معروف، تولي demandé معناتها، تولي surtout من العام كل عام عامين تمشي لبلاصه جديده. يوليو يبعثوا لك اجي اخدم معنا برك من غير ما ت postuler راهو، surtout كي يبدا عندك un bon. بالله نصيحة زاد للعباد الكل اللي باش اللي جايين ولا اللي باش يجي ولا اللي موجودين لهنا، mise à jour لل profil LinkedIn نتاعكم اهم حاجه، راهو تحط فيه CV format canadien، نعملوا عليه حلقة ان شاء الله مرة اخرى، باش راهو لهنا راهو les chasseurs de tête راهي ماهيش بدعه. لهنا راهو 90% من les recrutements يصيروا à travers des chasseurs de tête ولا des firmes externes. ساعات انت ما ت postuler ش، يدخل هو على ال profil نتاعك على LinkedIn، يشوف ال mise معناتها يلقى CV mis à jour جو بي، يبعث لك message يقول لك تحب تجي تخدم في البلاصة الفلانية وتعمل معاه entrevue، تك تك تك. معناتها راهو لهنا راهو الخدمة راهي معناتها ال procédure باش ت postuler ماهيش procédure هذيك الكلاسيك مستانسين بها في تونس. OK، donc c'est ça، هذا ال parcours نتاعي. Juste باش ناكد توا، juste باش نحكي spécifique شوية par rapport ال CV، par rapport اش قال محمد علي. Donc recrutement يوقع ثم deux types de recrutement. ثم recrutement الاولى اللي هو chasseur de tête. Chasseur de tête هي compagnie de placement informatique، ثم Cofomo، ثم CGI، ثم Zentylia، ثم برشا. شو يعملوا؟ يدخلوا لل profil نتاعك على LinkedIn، surtout كي يشوفوا اللي انتم ouverts à nouveaux défis، يشوف ال profil نتاعك شنو profil، ايش معناها، يشوفوا nombre d'expériences في l'informatique نتاعك، شنو هما les outils اللي انت استعملتهم، وشنو هو ال domaine d'affaires اللي tu maîtrises. ما فما عباد لهنا يجي هو يقول لك باهي انا مازلت كي تخرجت معناتها وكيفاش باش نعمل expérience؟ عباد راهو اللي يحكي فيه احمد تو، الدبلوم هذاك نتاع qualité logicielle راهو مطلوب على الاخر، حتى ولو ما عندكش expérience، مازلت كي تخرجت عامل stage، راك باش تدبر خدمة معناتها. C'est ça، donc يلزمك تحطهم، راهو زاد يلزمك تحط شنو تعرف تعمل، مش شنو قريت ولا شنو ال titre نتاعك، مثلا تحط مهندس ما ندري شنو ولا مدير، اذا non هذوما تنحيهم جمله، فهمت؟ تحط شنو هما les outils، شنو اللي تعمل، شنو هما les projets اللي عملتهم، شنو هما les outils، فاش انت متخصص. تنجم تحط ثما des profils لهنا راهو كما قلت راهو معناتها cadre américain، donc de toute façon مش تلقاو des abréviations ولا des acronymes américains، مش تلقى PO، مش تلقى CLA. PO معناتها product owner، PM product manager، CLA chargé de livraison applicative. تتبدل. Analyste، donc الاسماء تتبدل. باش انت تبدا sûr اللي هو بيدو نفس le profil، donc لازم تقرا description de poste. وقوس اخر نحلوه لهنا، ما تخافوش من ال hiérarchie معناتها في كندا راه hiérarchie horizontale، ماهيش ال hiérarchie اللي مستانسين بها احنا في تونس، اللي العارف ينجم يعايفك في حياتك معناتها، tellement يكون هو معناتها علاقات فوقيه معناتها pyramidale اللي نحن ورثناها من فرنسا. لهنا راهو العارف نتاعك يخدم معك، مش تخدم عنده. La relation est horizontale nord-américaine. العرف لهنا، العرف و les collègues نتاعك وكل شيء، وثم des normes محطوطين باش il te pousse le bien-être في الخدمة نتاعك وباش تعطي خير وباش تنجح. Surtout راهي لهنا l'environnement de travail accentué باش تنجح، ما ثماش كيما في هو يعمل لك مينا، هاو قود، هاو ما ادري شنو. راهو لهنا راهو محطوطين، راهم معاش حاجات باش انت تنجح، باش تخدم، يعطيك les outils الكل باش تنجح، les outils الكل. لا لا لا، انا نحكي على الخدمة اللي نخدم فيها انا، احنا عندنا 2 jours de bien-être gratuits خالصين من ال fédéral. باش ترتاح فيهم اعصابك. À part ال congé، à part les salles de repos، à part و à part و à part و à part. Donc احنا توا وقفنا في deux grandes méthodes باش تخدم، اذا تعمل LinkedIn و donc les chasseurs هما مش ياخذوا لك ال profil نتاعك و donc هما ils vont spécifier ال CV نتاعك حسب الخدمه. Donc انت تنصح اي واحد جاي، اذا كان ما لقاش خدمة في domaine و، يكون محلول وقابل فكرة كونه يبدل ال domaine ويعمل في حاجه. صحيح، تبدل مطلوبة. ال domaine وتعاود باش تقرا، خاطر انا مثلا المرة الاولى كي جيت قلت يا معلم هذوما اللي باش يقريو فيا انا نقريهم. معناتها tellement، لكن ليه يلزمك تنحي ال mentalité. تنحي ال mentalité هذيا وتنحي تقول OK، انا جيت لهنا، جيت من الصفر باش نعاود حياتي من الاول وباش نخدم ننسى اللي كنت عامله في تونس وننسى bon اللي شنو انا كنت في تونس، وتبدا من الصفر وتعاود وتبدا. راهو صحيح العام الاول، العام الثاني مش يكونوا صعاب، لكن من بعد تخدم، tu persévères، تعرف الثنيات، تعرف وين تمشي، تعرف وين تجي، تعرف، donc من بعد تتحل. هو ريت انا اللي ما عنديش برشا، يعني ما عنديش كيفك، عندي قرابة 5 سنين تو، mais صدقوني فما انا نفهم العباد يجيو يبداو stressés يعني من الاول. صدقوني راهو ريتك suffit دارت العجله، عرفتك الدزه الاولانية ذيك، دوب ما دوب الدزه الاولى هذيك، من بعد راهو تتسرح وتتحل البيبان وتشد ثنيتك وتلقى كل ونحب نقول حاجة اخرى، كيما راك مش تجي من تونس ما لازمكش تكون fermé، لازمك تكون عندك esprit ouvert باش سواء تونس ولا نحكيو بالمغرب العربي en général ولا حتى اللي يسمعوا فينا في الخليج ولا OK، نحب نقول حاجة اللي صدقني قسما بالله التوانسة لهنا ما حلاش كل منهم وراهم serviables. معناتها كي تبدا لهنا n'hésite pas باش تكلم حتى تساله كيفاش، ما تحشمش وما تتحرش، اسال اسهل وشوف و pose tes questions، pose tes réflexions، على خاطر راهي الناس الكل هنا les immigrants كلهم تعداو بنفس ال parcours. والمعلومه موجوده. المعلومة موجوده، تبقى يلزمك تعرف وين زادها محطوطة المعلومه. رانا الناس الكل تعدينا بنفس ال parcours. هذاك علاش العباد يلزمهم يحطوا j'aime، subscribe على ال page بتاعنا، على خاطر ال page نتاعنا que ce soit يوتيوب، انستغرام، chaîne يوتيوب، انستغرام، page انستغرام، page فيسبوك، راهو فما des séries نتاع حلقات باش تجي في les domaines الكل. اليوم خذينا احمد في ال domaine informatique، المرة الجاية باش ناخذوا معنا صاحبنا اخر في ال domaine de santé، وعندنا صاحبنا اخر في ال domaine l'audiovisuel، واحنا ماشيين، تتبعونا برك. هو محمد علي يحب المعلومة توصل للناس الكل باش المنفعة تعم الناس الكل. معناتها نحن رانا لهنا نحبوا نشوفوا حاجه، نعملوا حاجة اللي تنفع الناس وتنفع العباد وحتى تعطي حتى فكرة ولا approche لشنو معناتها شنو ينجم يعمل وشنو les réflexions. و après tout حتى كان محمد علي معناتها يهبط les vidéos نتاعو، ان شاء الله رانا معناتها on est toujours ouvert. اذا كان عندك question spécifique ولا اللي تحب انت، que ce soit تنجم محمد علي ولا تنجم. اي يبعثونا les messages جاوبوهم. انا راني انا مانيش من النوع راهو اللي ريت les messages اللي يوصلوني الكل راني نجاوب عليهم شخص par personne معناتها، فهمت؟ هذاك علاش انا من الفيديوهات تو اللي خممت فيهم الكل راهم جايين من السؤالات اللي قاعدين يوصلوا لي انا على ال messages. وراهو كيما قلت الناس الكل تعدت بال parcours هذا، معناتها نعرفوا les associations اللي تنجم تمشي لهم، نعرفوا شنو هما les bénéfices، شنو هما les aides اللي تاخذهم من ال gouvernement، شنو هما العباد. ونحب نقول اللي التوانسة الكل واللي اللي قراو، surtout اللي قراو ويحبوا الشبيبة كيما محمد علي، donc sont bien placés لهنا في كندا و ils sont ouverts par rapport leur domaine d'affaires ولا par rapport الخدمة نتاعهم. نعاون انا حتى اللي جاي لهنا على قريب، جاي لمونريال، ينجم يدخل لي message direct ونقابلوا، راهو نقابلوا ونحكي معاك ونجم نعاونك ونجم ننصحك ونوجهك. ونوجهك ولا حتى يعطيك des repères، يقول لك راهو الشخص الفلان هذاك راهو نعرفه، راهو هو معناتها يخدم في ال domaine، هيجا تو نكلموه نمشيو نعملوا معاه قاعد. وراهم التوانسة لهنا قسما بالله راهم ouverts، راهم يحبوا بعضهم. يعطيك الصحة ابو حميد، خليك خويا. Merci beaucoup. Mot de la fin. Merci beaucoup اللي انتم سمعتونا، وكما قلت لكم ما تتحرجوش، اسالوا، شوفوا، ثبتوا، كل شيء تنجموا تعملوه وحدكم. ما تدفعوش فلوس زايدة على حاجات اللي تنجموا تلقاهم وحدكم. ان شاء الله ربي يوفقكم وان شاء الله ربي معكم. Bisous, bye bye. يعطيك الصحة ابو حميد. ما تنساوش باش تجمجموا ال page نتاع سي محمد علي على اليوتيوب وعلى الفيسبوك وعلى الانستغرام. Bye bye.